مصطفى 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 منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان من عطفه لليتامى دفاعا قلبي له فهو شوقا إليه ليس أرجو سوى شوبة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء فأتى بالنظر بدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال بل تذهبوا أنتم طلقاء حقي दिलदार को शाही अबरार को हक़े दिलदार को शाही अबरार को मेरे सरकार को सबके गमखार को सबके सरकार को सबके गमखार को السلام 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 السلام